اسكتي. فيه ايه؟ مش عايز اسمعك بتزغراتي تاني، فاهمه؟ ليه كفل الشر؟ ربنا يجعل ايامنا كلها افراح وزغاريد. الحاجات دي بلدي، فلاحيني. فلاحيني؟ امال احنا منين؟ من المانيا الغربيه؟ ما احنا من الفلاحين. مش عايز كلام كتير. حاضر يا اخويا حاضر. احنا هنبوظ الفرحه عشان زغروتي؟ بناقص. على رايك الفرحه في القلب، حتى الزغاريد غلبه. يكونش حد يا اخويا منعها زي ما منعوا زمامير العربيات في الافراح. انا عايز اكل. حاضر، هفقش لك بيضتين مع حته جبنه بالطماطم. مفيش غير الاكل ده؟ رضا، حد لاقي؟ طب هاتي بس اوام، عشان عندي حاجات كتير عايز اخرج اعملها. مش هتقعد معانا لما العيال تيجي ونعمل الشربات ونفرق على الجيران وجيران الجيران؟ شربات ايه؟ شربات احمر ورد. ولا اقول لك الشربات الاحمر فلاحيني، خليه منجه، شربات منجه. المانجا على فرانكه وتليق بسانس الحقوق. خلاص اعملي اللي تعمليه، بس مش عايز دوشه. قوم غير هدومك يا اخويا وتعالى كل لقمه. ربنا يجعل لك في كل خطوه نجاح يا عبد الرازق افندي، يا ابن حواء وادم. صباح الخير. صباح الخيرات. الانسه سعاد والله. الانسه؟ انسه ايه يا استاذ؟ مش عيب؟ على تقصد حضرتك انها مدام يعني؟ كمان مدام؟ يا استاذ عيب، يا استاذ عيب كبير قوي. شايفني لابس كعب عالي وحاطط روج؟ شايفني عامل شعري مزمبليه وجاي من عند الكوافير؟ شايفني لابس بلوزه نايلون على جوبه رجال؟ يعني ما اقصدش حضرتك، انا اقصد الانسه او المدام سعاد، وانا جبت سيره حضرتك. ما هو اللي قدام حضرتك ده هو سعاد نفسه، السيد سعاد او الاستاذ سعاد، وليس الانسه او المدام سعاد. يعني حضرتك اسمك سعاد؟ ايوه يا سيدي. طب ليه كده؟ عشان كل واحد يدخل يتريق عليا شويه، ادي السبب. انا ما اقصدش اتريق على حضرتك. ولا تتريق؟ الله يرحمها ما كانش بيعيش لها صبيان، خفتني تحت اسم سعاد عشان الجيران ما يعرفوش اني ولد وعيش. عانيت الامرين من تحت راس الاسم ده. الله يكون في عونك. انا عايز اقابل الاستاذ. خير، جنحة ولا جناية ولا نفقة؟ لا ده ولا ده. امال ايه؟ بتاع التكييف الاستاذ بتاعنا ما بيحبش التكيف، بتاع التأمين الاستاذ ما بيأمنش، ما بيتفائلش بالتأمين. وعلى كل انا جايب له كارت من عبد الرؤوف بيه وهو حدد لي ميعاد. قول كده حضرتك خريج الحقوق اللي عايز يشتغل هنا؟ ايوه بالظبط كده. حكم انا الاستاذ بتاعنا بيقول لي على كل حاجه بالتفصيل. ما تاخذنيش، انا كنت بحسبك اصغر من كده. انت كبير نسبيا ولا دي خضه؟ هو موجود بس عنده زبون يخلص تدخل انت. انا على فكره موسوعه في القانون، ما تبصش لمنظري وما تعتقدش ان كلامي في شنك. لا، انا وكيل محامي على حق يا استاذ. يا استاذ عبد الرازق. اطمئن يا مدام، مع السلامه. الله يسلمك يا استاذ بالتالي. الاستاذ خلص، عن اذنك هديله خبر. اتفضل يا استاذ عبد الرازق، الاستاذ في انتظارك. صباح الخير يا فندم. صباح الخير، اتفضل يا استاذ عبد الرازق. متشكر يا فندم، اتفضل حضرتك. ثقة عبد الرؤوف بيه فيك ثقة غالية جدا. هو الحقيقة رغم اني ما كنتش متفرغ تفرغ تام للدراسة، انما جبت تقدير جيد جدا. كان ممكن ابقى في الجامعة، لكن الحقيقة انا مش غاوي سلك التدريس لاني مش ميال لي. طبعا ان شاء الله يبقى لك مستقبل معانا هنا. انا يكفيني فخر اني اشتغل في مكتب محامي عظيم زي سيادتك، بالاضافة ان انا فعلا بحب المهنة. اشكرك يا سيدي. شوف، في شوية ملحوظات ونظام للمكتب والشغل هختصرهم لك في نص ساعة. تحت امرك يا استاذ، تحت امرك يا فندم. يا اهلا يا اهلا يا عبد الرازق افندي، يا نورتني. ايه ده؟ فيها ايه يا اخوي؟ فتح الباب وقاعده القعده المهببه دي كده ليه؟ يا اخويا بزغط فضلة خيرك البطه، الدهن على قلبها بقى قد كده اهو، تاكلوها بالهنا والشفا. بس بلاش كلام فارغ، قومي. فيه ايه؟ مش عايز اشوف المناظر دي تاني. شويه ذره بوكلهم للبطه، فيها حاجه دي؟ ممنوع، الحاجات دي ممنوع. ليه؟ هما بيقفشوا اللي عندهم بط وذره؟ شوف الجهل يا ست، انت المناظر دي ما بحبش اشوفها. يا اخويا بدل ما نشتري بطه بالشيء الفلاني، طول عمري بشتري بطتين صغيرين شرشيري بزغطهم لما يكبروا ويسمنوا عشان نقدر على المعيشه. يوه كلام كتير مش عايز.
مش عايز اشوفك قاعده القعده دي تاني قدام الباب، انت فاهمه؟ حاضر يا اخويا، حاضر حاضر. الراجل جراله ايه؟ خد يا اخويا. ايه ده فراش المدرسة جاب لك الورقة دي من عند الناصر. ارميها عندك. هو انت يا اخويا ما بتروحش المدرسة؟ فين المايه السخنه؟ حاضر يا اخويا، حاضر. اتفضل اتفضل يا استاذ عبد الرازق، اتفضل يا متر. بسم الله ما شاء الله. دي بقى يا سيدي الاوضه اللي الاستاذ قال نخصصها لك. ما شاء الله ما شاء الله. يلا ده فيها تكييف. ما هو الاستاذ ما بيحبش في مكتبه شخصيا التكيف، لكن في مكاتب الزملاء المحامين بيحط لهم تكيف. ها، ايه رايك بقى في اوضتك وفي مكتبك؟ ما فيش بعد كده. اتفضل اقعد على مكتبك، اتجعس، جرب ربنا يجعل دخلتك علينا دخلة سرور وحبور وزباين بالكوم، دخلة بدون باسبور. حلوة، حكم انا شاعر عتويل. حلوة. قول لي حضرتك، نعم. انت عملت ابونيه من هنا للبلد يعني؟ ايوه. لا انا بركب العربيات الاجره. المشوار بعيد بين بلدكم والقاهره؟ اوه بعيد جدا، لكنني متعود عليه من ايام ما كنت في الكليه. ربنا يوفقك ويقدرك. دقيقه واحده هجيب لك الشغل. ماشي. اتفضل يا استاذ عبد الرازق. ايه ده؟ كل الدوسيهات دي يا سعاد افندي؟ ايه يا اخي، انت هتتعب من الاول؟ لا بالعكس انا بحب الشغل جدا يا سعاد افندي. يا استاذ ما تقولش يا سعاد افندي. سعاد افندي لا، افندي دي بطلت من ايام الساعه ام كاتينا. وكيل المحامي ما عادش اسمه افندي، واحده من اتنين، يا تقول لي السيد سعاد يا تقول لي يا استاذ سعاد. وانا في الحقيقه افضل تقول لي يا استاذ، لان السيد دي بنشترك فيها احنا والميكانيكيه والسباكين وموظفي الحكومه، وانا احب الخصوصيه. على فكره دمك خفيف وصاحب علم وفراسه. حلوه. هسيبك بقى تدرس الدوسيهات التي امامك على مهل وفي تمعن، وهبعت لك قهوه على حساب الاستاذ. على فكره كل المشاريب هنا على حساب الاستاذ. القهوة يا عبد الرازق افندي. طيب. ولو اني يا اخويا كنت بقول بلاش القهوة في انصاص الليالي دي مش كويسة على الصدر. طب وبيقولوا والعياذ بالله. انا هشرب قهوه في الوقت اللي يعجبني. طيب يا عبد الرازق افندي، اللي تشوفه يا اخويا. العيال نامت؟ ناموا يا اخويا، نوم العوافي. طب ما تقوم انت كمان تنامي. ما انا قاعدة معاك، هو انا في ديك الساعة؟ الله، طب ما تقومي تقعدي على الكنبه قاعده على الارض ليه؟ ما انا بحب اقعد على الارض عشان ابص لك لفوق، تبقى فوق راسي يا تاج راسي. استغفر الله العظيم من كل ذنب. عبد الرازق، هو انت يا اخويا ما بتروحش المدرسة اصلهم؟ انا استقلت، سبت المدرسه. سبت المدرسة وراتب الحكومة؟ مش عايز راتب الحكومه يا اخويا، شغلة المدرسة دايمة. اذا كنت بتتسلى في مصر عند الراجل المحامي ده حاجة تانية. تسلى؟ انا بشتغل محامي، اسمها بتسلى؟ عشان يعني مش حكومة. حكومة ايه؟ ده ممكن يجي عليا وقت القضية الواحدة تبقى قد مرتب الحكومة 10 سنين. يعلي مراتبك يا عبد الرازق افندي يا ابن ستيته. معلش المرة دي سامحني، لازم اقول الدعوة كده عشان تتكتب عند ربنا. فيش فايدة معاكي. بس هي الحكومة يعني ما ادتكش معاش ولا حاجات من دي؟ انا مش عايز من الحكومة حاجة. طيب يا اخويا، طيب ما دام انت عارف بتحط رجليك فين خلاص، احنا معاك، على الخير معاك وعلى الجوع معاك، ما تفرقش معانا ما دام انت بخير وقدامني. لو اني يعني كنت بقول نمسك العصايه من النص تروح عند الراجل المحامي ده شويه، وادي انت مدرس الصبح. أنا خلاص استقلت. هترشح نفسك في الانتخابات؟ انتخابات ده ايه؟ ايه اللي جاب اللي بقولهولك ده للانتخابات؟ اصل سيد عبد الرحمن كان مرشح نفسه وبيقول على نفسه استقل. اللي بتقولي عليه ده مستقل، مرشح نفسه مستقل، دي غير دي خالص، فاهمة؟ فاهمة يا اخويا، منك نستفيد يا عبد الرازق افندي. عبد الرازق افندي، انا ما اسميش عبد الرازق افندي يا جهلة. غيرت اسمك يا اخويا؟ ما غيرتوش، بس ما تقوليش عبد الرازق افندي. امال اقول لك ايه؟ قولي لي يا استاذ. استاذ ازاي؟ هو انت بتقرا على التراب؟
هو اللي بيقرا على التراب اسمه الاستاذ؟ ايوه يا اخويا، هو انت ما تعرفش ولا ايه؟ مش خليل الواد الضرير ابن عيشه بتاعت الفجل لما حفظ القران قالوا له يا استاذ؟ مالكيش دعوه، انت تقولي لي يا استاذ وخلاص. فاهمه؟ فاهمه يا اخويا، حاضر حاضر يا استاذ. استاذ. قومي نامي بقى عشان اخلص الدوسيات اللي ورايا. ما انا قاعده يا اخويا اهو. ده انا حتى وشي حلو عليك، لما كنت بتذاكر قدامي كنت بتنجح لحد ما خدت الليسانس بتقدير عشت. تقدير ايه؟ عشت؟ هما بيقولوا عليه ايه؟ التقدير انك حلو قوي كده. طيب يا اختي طيب. هايل هايل، شغلك ممتاز يا استاذ عبد الرازق. انت هتتقدم بسرعه كبيره جدا، بتكتب مسوده مذكره ممتازه. اشكرك يا فندم، اشكرك عن اذنك. على فكره ما تنساش تقبض مكافئتك الشهريه، انا حددتها لك بمعرفتي، و3 4 اشهر وهطورها لك. انا ما ببصش للفلوس يا فندم. كمان؟ ده انت عظيم. تعال يا استاذ علشان اقبضك اول ما هي. ما هو الاستاذ قال لي. اتفضل. ايه ده؟ كام دول؟ 200 جنيه. ايه؟ 200 جنيه؟ يا سعيد، يا احلام، يا سلامه، اصحوا يا عيال اصحوا. في ايه يا الفجر جدا، ببص على فرشة ابوكو لقيته ما جاش.